بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وعلى آلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وامتن على رسوله بإنزاله حيث قال إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. من عدل عن خدمته اصبح بصارم عقوبته قتيلا، ومن اعتد بصدق طاعته نال عند رجعته ظلا ظليلا، ومن استروح اليوم بمعصيته حمل يوم محاسبته حملا ثقيلا، ومن أعرض عن سلامته حظي بندامته يوم تكون الجبال كثيبا مهيلا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول الذي قلت فيه وإنك لعلى خلق عظيم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثنا فضيلة الشيخ الأديب الأريب عبد الخالق المدراسي يقول: حدثنا فخر الحسن المرادابادي قال: حدثنا شيخ الإسلام حسين أحمد المدني قال: حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود حسن الديوبندي قال: حدثنا حجة الإسلام مولانا محمد قاسم النانوطبي قال: حدثنا الشاه عبد الغني المجددي الدهلبي قال: حدثنا الشاه محمد إسحاق الدهلبي قال: حدثنا الشاه عبد العزيز المحدث الدهلبي قال: حدثنا الشاه ولي الله بن عبد الرحيم المحدث الدهلبي. وبالسند المتصل منهم إلى مؤلف الكتاب أبي عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، نفعنا الله تعالى بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب ما جاء في رؤية رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام. وبه قال: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال: حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل بي. وبه قال: حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال: حدثنا محمد بن جعفر قال: حدثنا شعبة عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتصور أو قال لا يتشبه بي. وبه قال: حدثنا قتيبة قال: حدثنا خلف بن خليفة عن أبي مالك الأشجعي عن أبيه رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فقد رآني. قال أبو عيسى وأبو مالك: هذا هو سعد بن طارق بن أشيم، وطارق بن أشيم هو من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وقد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديثا. وسمعت علي بن حجر يقول: قال خلف بن خليفة: رأيت عمر بن حريث صاحب النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام صغير. وبه قال: حدثنا قتيبة هو بن سعيد قال: حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عاصم بن كليب قال: حدثني أبي أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه يقول:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثلني. قال أبي: فحدثت به ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، فقلت: قد رأيته، فذكرت الحسن بن علي فقلت: شبهته به. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إنه كان يشبهه. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي ومحمد بن جعفر قال حدثنا عوف بن أبي جميلة عن يزيد الفارسي وكان يكتب المصاحف قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام ثمن بن عباس رضي الله تعالى عنهما، فقلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: إن الشيطان لا يستطيع أن يتشبه بي، فمن رآني في النوم فقد رآني. هل تستطيع أن تنعت هذا الرجل الذي رأيته في النوم؟ قال: نعم. أنعمت لك رجلا بين الرجلين جسمه ولحمه أسمر إلى البياض أكحل العينين حسن الضحك جميل دبائر الوجه، قد ملأت لحيته ما بين هذه إلى هذه، قد ملأت نحره. قال عوف: ولا أدري ما كان مع هذا النعت. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: لو رأيته في اليقظة ما استطعت أن تنعته فوق هذا. قال أبو عيسى: ويزيد الفارسي هو يزيد بن هرمزة وهو أقدم من يزيد الرقاشي. وروى يزيد الفارسي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أحاديثا، ويزيد الرقاشي لم يدرك ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، وهو يزيد بن أبان الرقاشي، وهو يروي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. ويزيد الفارسي ويزيد الرقاشي كلاهما عن أهل البصرة، وعوف بن أبي جميلة هو عوف الأعرابي. وبه قال حدثنا أبو داود سليمان بن سلم البلقي قال حدثنا النضر بن شميل قال عوف الأعرابي: أنا أكبر من قتادة. قال حدثنا عبد الله بن أبي الزناد. وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا ابن أخي بن شهاب الزهري عن عمه قال أبو سلمة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رآني يعني في النوم فقد رأى الحق. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا معل بن سعد قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتخيل بي. قال: ورؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. وبه قال حدثنا محمد بن علي قال سمعت أبي يقول قال عبد الله بن المبارك: إذا ابتليت بالقضاء فعليك بالأثر. وبه قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النضر قال أخبرنا ابن عوف عن ابن سيرين قال: هذا الحديث دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.